لو بتعمل حاجة من دول تأكد إن مفيش واحدة هتكمل معاك. لو أنت خاطب خطيبتك مش هتكمل معاك. لو أنت متزوج حياتك على شفا حفرة كده وممكن ما تكملش. إياك وإن أنت تبقى فيك طبع الخداع. لو خطيبتك أو مراتك شافت أو شمت فيك إن أنت حد مخادع مش هتطمن لك. لو هي خطيبتك ولو هي مراتك هتخاف منك. الخداع ده طبع. لو شافتك بتخدع بتكذب بتخون هتعرف ان هيجي يوم وهتتخدع وهتتخان وهينكدب عليها منك. فإياك ان انت قدام مراتك او خطيبتك، لان مراتك دي بتربي عيالك دول هيطلعوا هيتعلموا اللي انت فيه. فإياك تتحلى بهذه أو تغتنم هذه الصفات السيئة وتعيش فيها، لأنها هتدمر حياتك عاجلا أم آجلا. لأن أصلا ما ينفعش الراجل لا يبقى مخادع ولا يبقى كذاب. أنت لما أنت خاطب دلوقتي أنت كون أنت، ما تحاولش تبين لخطيبتك حد غيرك. أنا هو دي طباعي، هي دي طريقة أكلي، هي دي طريقة شربي، هي دي طريقة كلامي. ما حاولش أتجمل بزيادة إن أنا أكون يعني أعدل في مشيتي وأعدل في أكلتي وأعدل في طريقة كلامي وأعدل في أسلوبي. تيجي تدخل معايا بيتي تتفاجأ اللي كانت مخطوبة له بني آدم، واللي دخلت بيته وعايشة معاه بني آدم تاني. طب هي حبت الأولاني، التاني ده مين؟ طب هي هتكمل معاك بناء على ايه؟ هي حبت الاولاني، حبت اللي كان بيتكلم بالطريقه دي، بيتعامل بالطريقه دي. لو انت من البدايه عودتها على طريقه معينه هي هتحبها. لما تيجي بيتك هتبقى فرحانه ان عاشت مع الراجل اللي اختارته. فانت لو تجملت بحاجات مش فيك وحاولت تبين لها حاجات مش فيك وحبيت توهمها بامور مش حقيقيه فيك، انت بتحكم على حياتك بعد كده بالخراب والفناء. لا، انا اللي هيحبنا على كده، مش هيرفضني بعد كده، لان هو حبنا على المبادئ دي. انا المبادئ دي هي كده انا عايش فيها مش هغيرها، فهتحب عليها هتعيش معايا. وخليك قد المسؤوليه. خليك انت رجل تحمل هم مسؤوليه. اوعى تحمل همك انت البني ادمين تانيين، ده انت المفروض تشيل هم التانيين، كان اب ولا ام ولا اخوات بنات ولا اخوات اصغر منك حتى اولاد. انت تحاول تشيل همهم، ما تبقاش انت عبء عليهم. حاول تطلع تنشأ نشأة رجولة، ما تبقاش انت رامي حملك على غيرك. خطيبتك ولو دخلت بيتك وبقت مراتك وشافتك انت حد متحمل مسؤولية، مش بس هتحبك هتحترمك. والواحدة لو حبتك واحترمتك هتبقى كبير قوي في عينيها. هتولد وهتربي ولادك على كده، ان انت حد كبير، ان انت حد لا يعني هتملأ عقل ولادك وقلبهم حب لك. انت حد كبير، انت حد شايل مسؤوليه. مش ان انا ابقى بتعارك لا، ان انا عارف اللي شايل مسؤوليه حنين، راجل بيعرف امتى يقول لا وامتى يطلع اخر حاجه معاه. إدارة الحياة الزوجية فن كبير محتاجين كلنا نتعلمه عشان بيوتنا تعمر. يبقى نبعد عن الخداع، عن الكذب، نتحمل المسؤولية، نكون إحنا ما نكونش حد غيرنا، ما نحاولش نتجمل ونتظاهر بأمور ما يشفينا. نخلي اللي يحبنا على حقيقتنا. لو حبينا على الحقيقة دي مش هيتغير. كون من جواك بني آدم، حب اللي حواليك، انشر الحب حواليك، الدنيا كلها تحبك. السلام عليكم.